اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. سبحانك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. فلك الحمد يا الله على ما قضيت، ولك الشكر على ما أنعمت به علينا وأوليت. نستغفرك يا ربنا من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك، ونؤمن بك ونتوكل عليك، ونثني عليك الخير كله. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، اللهم أنت الوكيل ونحن المتوكلون عليك، اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء، اللهم أنت العزيز ونحن الأذلاء، اللهم يا واصل المنقطعين وصلنا إليك، اللهم هب لنا منك عملا صالحا يقربنا إليك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام. وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين، لا خزايا ولا ندامة ولا مبدلين، برحمتك يا أرحم الراحمين. داونا اللهم بدوائك واشفنا بشفائك، وأغننا بفضلك عمن سواك. يا كأس العظام لحما بعد الموت، يا كأس العظام لحما بعد الموت. اللهم ارحمنا إذا حملنا على الأعناق وبلغت الطراق، وقيل من راق، وظن أنه الفراق، والتفت الساق بالساق إلى ربك إليك يا ربنا يومئذ المساك. اللهم ارحمنا يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات، اللهم ارحمنا يوم تمور السماء مورا وتصير الجبال صيرا. اللهم ارحمنا فإنك بنا رحيم، ولا تعذبنا فأنت علينا قدير، ولا تعذبنا فأنت علينا قدير. يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، نسألك يا ربنا رحمة تهدي بها قلوبنا، نسألك يا ربنا رحمة تهدي بها قلوبنا. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين، اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين، ودمر أعداء الدين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، إنهم لا يعجزونك، إنهم لا يعجزونك. أرنا فيهم يوما أسود، إنهم لا يعجزونك. أرنا فيهم يوما أسود، أرنا فيهم عجائب قدرتك، أرنا بهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. يا مغيث وغثنا، يا رحمن وارحمنا، يا كريم أكرمنا. اللهم ارزق شباب المسلمين عفة يوسف عليه السلام، اللهم ارزق شباب المسلمين عفة يوسف عليه السلام، وبنات المسلمين طهارة مريم عليها السلام. واحفظ نساء المسلمين من شر خلقك أجمعين، واحفظ نساء المسلمين من شر خلقك أجمعين.
اللهم ارزقنا فأنت خير الرازقين. اللهم ارزقنا فأنت خير الرازقين. وأعتق رقابنا يا أرحم الراحمين، ورقاب آبائنا وأمهاتنا ومن كان له حق علينا، وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أنت يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات يا أرحم الراحمين. واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، ولا تخيب رجاءنا يا أكرم الأكرمين. وتقبل دعاءنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا، كما نسألك الدرجات العلى من الجنة، كما نسألك الدرجات العلى من الجنة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.